غوطة دمشق المليحة 5/12/2012، قصف بقنابل عنقودية على البلدة. الله لا يوفقك يا بشار. ليك المقعد شلون آلي، ليك الشظية شلون باكشة البوليس هذا المقعد. ليك ليك أحد شظايا.